هذه الاكلة كثير سهلة لدرجة انه طلعوا كيف، يعني بس بحط شوية زيت في طنجره من النوع، في اي طنجره من النوع اللي بتفوت الفرن، ورق غار، قرفه، 5 حبات هيل، 10 حبات قرنفل، 1 أو 2 لومي، وبدي بصله مقطع مكعبات، وراس توم مغسول، وباجي هيك بالسكينة وبقصه من النص هكذا وبرميه برضه. باجي للدجاجه مقصوصة نصين، وبجيب صحن بحط فيه البهارات، البهارات بسيطة جدا، عندك ملح، فلفل اسود، بابريكا مدخنه او عادية، كركم، ولون الزعفران اذا موجود، ممكن بدونه. وبكل بساطة بحطهم في الصحن، نزل عليهم زيت نباتي، بنزل عليه زي هيك. الطنجره هذه هلقيت يا اما بكمل عليها يا اما اذا بدي على النار دقيقتين تشويحه سريعة. بدي فلفل اسود حب كمان يطلع لذيذ كثير. هلقيت بجيبها رز بسمتي مغسول مش منقوع، نعمل حساب الرز بشوية ملح، شوفوا علي مية دافيه باردة بتغلي اللي بدكم اياه. بنزل، بدي اغطيه بالمية وتطلع المية فوق الرز سنتي واحد. هلقيت بجيب قصدير، بدي طبقتين احسن، بدي ورقة زبدة وبعدين بخزقهم كلهم مع بعض. وهلقيت بنيجي للدجاجات تبعونا، بنجيبها زي ما هي هيك بالتوابل تبعتها وبنقعدها. كمان ورقة زبدة، بجيب كمان قصدير وبتروح على الفرن تقريبا ساعة وثلث، ساعة ونص. خلص الوقت في الفرن نروح نجيبها. بدي اشيل طبقه القصدير الاولى اللي فوق بس واحدة. الليمون، الليمون، فخلينا اعصر عصره سريعة. بدي احضر الفحمه لانه المندي هو اصلا كل الفكرة في المندي في الفحمه. في مية لسه مش نازله، بدنا نسربها لتحت. هي هيك، هاي الفحمه جاهزة وبنقول لها ايش؟ الله معك روحي. باي هذه وهي كمان هذه، يا حلاوة. هلقيت بنيجي بكل سهولة، هاي وحده وبنقول لها اقعدي جنب اختك. شوفوا لي هالمنظر، هذا الشغل الذهبي الاحمر الحلو هذا. باي على الريحة يا حبيبي يا حبيبي. الله، كل الاشياء تبعت الدجاج، الدهن اللي في الدجاج والتوابل اللي عليه كلها نزلت جوا الرز. كل اسبوع مرة، كل اسبوع مرتين، فيش اسهل من هيك. وبنيجي هنا وبنقول لها